ازيكم يا حلوين؟ ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. احنا قطعنا الدهن عشان ايه؟ ما ناخدش وقت. زي ما انتم شايفين كده، قطعها حتت صغيرة خالص وتحط عليها شوية زيت وتسيبيها. في ناس بتسلقها بمية برضو بتنفع، بس انا ايه هعمل معاكم الطريقة ديت. الطريقة ده كويسة برضو، خليها لغاية ما تدوب خالص وتيجي. بس انا عشان ايه عايزة برضو الدهنة بتاعتها، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد، قبل ما تبقى لون ذهبي كده هاخدها احط عليها مية عشان اخليها تبقى ايه، ما تبقاش فيها ولا ندعة دهنة تاني. راح اوريها اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، زي ما انتم شايفين هتسلق يعني. اما تعمل خلص هوريها لك. اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، كل مدى بتسيح اهي زي ما انتم شايفين. بعد ما تسيح بقى هتمسكها تصفيه دي لما يبقى لونه بني. في ناس بتقطعها وتحط فيها ميه وتسيبها تغلي، برضه ده حلو وده حلو، بس ده اسرع. الميه هتقعد تسيبيها لغايه ما تتبخر خالص. علشان ايه؟ علشان لما ده مفيش حاجه هتتبخر، كل ما تلاقي الدهنه عملت لون بني تيجي ماسكاها عاملاها مصفيها. اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، بعد ما ساحت صفناها وهوريك اللي طالع منها. اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، ادي اهي. انت ممكن تسيبيها لو انت مش عايزه تخليها لغايه ما تبقى بني خالص وتصفيها وترميها، بس انا عشان اخليها تتصفى كل الدهون اللي فيها خالص وتسيح خالص، انا هحط عليها ايه؟ ميه. حط عليها بعد ما صفيت وخدت منها الثانيه، حط عليها حبه ميه زي كده واسيبها تاخد وتدي بقى لغايه ما اطلع منها كل الدهون اللي فيها. انا نسيت صح وحطيت عليها ملح، اللي ساحت حطيت عليها ملح اهي. بسم الله ما شاء الله كده، سيبيها بقى تاخد وتدي على النار، على نار هاديه. اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، ادي اهو الدهنه بعد ما ساحت بقت زي السمنه ازاي. انا عبيتها في علب، بعد كده احطها بره التلاجة عادي، ما تعملش اي حاجه، وتستخدمي منها لغايه ما تخلص وهي ما تبوظش. يا رب تعجبكم. سلام.